انتوا في ايه؟ الله، انتوا بتعملوا ايه؟ ايه؟ جبت شام حسن؟ ايه والله، جبت شام حسن، جبته. فين؟ جبته اهو، اهو شام حسن اهو. مش دي شام حسن؟ الله، انت بتعرف تقرا؟ لا. عرفت منين انه مش شام حسن؟ هو شام حسن ام حسن عليها ايه؟ طب فزه وبتخمي. انا مش هتخم. ايه اللي عايز يتخمد يتخمد هو. عايزه تتخمدي يا مرات خالي؟ انا اتخيل، انا زهقت، انا عايزه اتطلق. الله، تتطلقي ليه؟ ما انا جبت لكم شام حسن اهو. اغرس انت، اغرس. حاضر، اديني خلصت يا اخوي، اديني خلصت. بس بالك انت تتطلقي، لان ده ما تعشيرش. امي كانت تقول عليه كده. اي أيوة والله، قولوا لابوها ان كان جعان يتعشي، قولوا لابوها ان كان جعان يتعشي. انا عايز افهم ايه الحكايه بتمام.